السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم الأستاذ فتحي في هذا الفيديو رقم واحد شابيتر نيميرو واحد المادة ديال l'économie générale et statistique deuxième bac sciences économiques et sciences de gestion comptable. في هذا الفيديو إن شاء الله غنتعرفوا على الدرس ديال لو مارشي، هو الدرس الأول في المقرر ديال المادة. Alors نبداو على بركة الله بلا définition. Le marché est un lieu de rencontre de l'offre et de la demande. Le marché هو واحد المكان est un lieu واحد المكان de rencontre مكان لقاء ديال l'offre et de la demande ديال العرض مع الطلب afin d'effectuer un échange. علاش كيتلاقاو l'offre مع la demande في un marché pour effectuer un échange باش يقوموا بواحد عملية التبادل. alors que هنا في هذا التبادل هذا شنو كيوقع؟ لوفخور هو اللي كيكون عنده السلعة كيعطي ديك السلعة لو دوموندور السيد اللي باغي ديك السلعة، وبالمقابل لو دوموندور كيعطي المقابل ديال هذيك السلعة اللي كيتلقاها من عند لوفخور. هذا المقابل هذا كيتسمى ان بري اولا لو بري الثمن. ان مارشي peut être concret c'est-à-dire il a un endroit، يعني السوق يقدر يكون كونكري يعني كيكون عنده واحد المكان. مثلا انت كتمشي تقضى الخضره راه كتمشي تقضاها من واحد السوق، هذا السوق هذا راه كيكون عنده واحد المكان. ou bien abstrait مجرد c'est-à-dire sans localisation spécifique c'est-à-dire fictif ما كاينش هذا السوق هذا ما كاينش. بحالاش بحال التجاره الالكترونيه، نهار اللي كتبغي تقضى شي حاجه من شي موقع الكتروني عبر الانترنت. سي بون، هذه هي لا ديفينيسيون جلوبال ديال ان مارشي. دابا غنتعرفوا على لي كومبوزونت دي مارشي. هاد لي كومبوزونت هادو المكونات ديال لو مارشي هما اللي تعرفنا عليهم في لا ديفينيسيون، اللي هما لوفر لا دوموند اي لو بري. هادو هما المكونات اللي كيكونوا ليا ان مارشي، يعني بلا اوفر وبلا دوموند وبلا بري ميمكنش يكون عندي ان مارشي. Alors l'offre, c'est la quantité de biens et services qui se trouvent au sein d'un marché chez les vendeurs. L'offre أو العرض شنو هو؟ هو ديك الكمية ديال لي بيان، يعني ديال الأشياء وديال الخدمات اللي كتكون في ان مارشي عند لي فوندور، عند البائعين. لي فوندور هما لي زوفرور، هما العارضين، هما البائعين، هما اللي كتكون عندهم ديك السلعة المعروضة للبيع. alors que la demande c'est la quantité de biens et services que les acheteurs sont disposés à acquérir sur le marché. la demande هو الطلب، هو الطلب اللي كيكون على ديك السلعة. هذا الطلب هذا من كيكون من يعني اي واحد كيكون عنده بزوان اولا رغبة في ديك البيان اللي كيكون عند لوفر. Le prix, c'est la somme d'unités monétaires, dirham par exemple, que l'on doit payer ou recevoir dans les opérations d'échange. Le prix, ou le thaman, tout simplement, c'est la contrepartie des opérations d'échange. يعني هو المقابل ديال دوك العمليات التبادل اللي كنقوموا بها. مثلا انا كنبغي نشري مثلا واحد لو برودوي، هاد لو برودوي هذا راه غنخلص عليه المقابل ديالو الثمن ديالو باش نقدر نستافد منه. La rencontre entre la courbe de l'offre et celle de la demande détermine le prix d'équilibre. يعني الالتقاء ديال منحنى العرض مع منحنى الطلب كيعطينا لو بري ديكيليبر. هاد لو بري ديكيليبر هذا هو الثمن اللي كيكون ديال لو مارشي، الثمن السوق. مثلا كتمشي كتسول كتقول بشحال دايره البطاطا في السوق، هذيك الثمن ديال ديك البطاطا اولا ديال ديك مطيشه اولا ديال نيمبورط كيل برودوي اللي كيكون في لو مارشي راه كيتحدد انطلاقا من منحنى العرض والطلب. الوغ عندي هنا ان دوكيمون اللي من خلاله غنقدر انني نتعرف على كيفاش كنقدروا اننا نحددوا لو بري ديكيليبر. الوغ هذا المبيان هذا عندي هنا لي بري 200 درهم 400 درهم 600 800 ألف، وعندي هنا لا كونتيتي اوفيرت اي دوموندي عندي 500 100 1000 عفوا 1500 إلى غير ذلك.
الوغ كو هاد لا كورب هاد المنحنى هادي كتبين ليا لا كونتيتي اوفرت، ولا كورب اللي عندي باللون الاحمر فوالا هي هادي كتبين ليا لي كونتيتي دوموندي، الكميات المطلوبه. الوغ كو هنا قلنا هنا عندي لي بري، ملي كيكون الثمن 200 مثلا 200 درهم، لي زوفرور يعني الناس اللي كيبيعوا ما كيخرجوش السلعه بزاف حيت الثمن ناقص. الوغ شحال غيخرج غير 500 كيلوغرام باغ اكزومبل. هنا ملي غيكون الثمن 400 درهم غيزيدوا يخرجوا اكثر. الا لاحظتوا الداله تزايديه، شحال ما تزاد الثمن كتزاد الكميه المعروضه. الوغ كو هنا ملي عندي 600 فوالا هنا عندي 1000 كيلوغرام ديال الكميه المعروضه. هنا عندي 800 درهم، هنا عندي 2000 كيلوغرام ديال الكميه المعروضه لا كونتيتي اوفرت. هنا ملي عندي 1000 درهم، ملي وصلت السلعه ل 1000 درهم الكميه المعروضه طلعت ل 3000 كيلوغرام. يعني شحال ما الثمن كيطلع شحال ما لي زوفرور كيبغيو انهم يبيعوا اكثر، وبالتالي السلعه كتكون متوفره في السوق اكثر. دابا غنشوفوها من الناحيه ديال لا دوموند. هنا ملي عندي الثمن 200 درهم، لي كونسوماتور المستهلكين كانوا كيستهلكوا 2000 كيلوغرام من هذا المنتوج. ملي الثمن ولا 400 هنا كتتضح ليا باللي لا كونتيتي دوموندي يعني لا كونسوماسيون هبطات ولات 1500 كيلوغرام عوض 2000. ملي تزاد طلع الثمن ولا 600 درهم لا كونسوماسيون ولات 1000 كيلوغرام. زاد طلع الثمن 800، هنا كيتضح ليا بلي عندي 800 كيلوغرام ديال لا كونتيتي دوموندي. كذلك هنا تزاد طلع الثمن، زادت نقصت. هنا شنو كنستنتج بلي لا فونكسيون دو لوفر الداله ديال العرض تزايديه، لا فونكسيون دو لوفر اي كروسونت اي باغ كونسيكون لا فونكسيون دو لا دوموند اي ديكروسونت. شحال ما تزاد الثمن شحال ما لا كونسوماسيون اولا لا دوموند كتنقص. هذا هو قانون العرض والطلب، بيان سور غتكونوا ديجا سمعتوا به. Alors la loi de l'offre et de la demande شنو كيبغي يعني؟ plus le prix est élevé شحال ما الثمن طلع plus les producteurs يعني les offreurs sont incités à vendre plus. يعني شحال ما البائعين كيبغيو انهم يبيعوا اكثر، وبالتالي السلعه المعروضه كتكون اكبر واكثر في السوق. et les consommateurs يعني les demandeurs sont moins incités pour لاكيزيسيون. ما كيكونش عندهم الغرض انهم ياخذوا ديك الكميه المعروضه حيت كيكون بيان سور الثمن طالع. لو بري ديكيليبر كيفاش كندير انني نحددو؟ باغ لانترسيكسيون يعني بالالتقاء ديال منحنى العرض مع منحنى الطلب. فوالا كيعطيني هاد النقطه ديال الالتقاء، هاد النقطه هذه هي لو بري ديكيليبر هي 600. الوغ هاد المارشي هذا الثمن ديال ليكيليبر هو 600 درهم. غندوزو دابا ونشوفو واحد المفهوم جديد اللي هو l'élasticité. L'élasticité est une grandeur qui mesure la variation de l'offre et de la demande par rapport à la variation du prix. شنو هي l'élasticité؟ l'élasticité هي واحد المؤشر grandeur. شنو كيدير ليا هذا المؤشر؟ mesure كيقيس la variation de l'offre et de la demande يعني التغير ديال العرض والتغير ديال الطلب مقارنة مع التغير ديال لو بري par rapport à la variation du prix. يعني كنشوف هاد l'élasticité شنو كدير؟ كتشوف وكتقيس مدى التغير ديال لوفر والتغير ديال لا دوموند ملي كيتزاد اولا ملي كيتنقص لو بري، يعني مع التغير ديال لو بري. عندنا جوج ديال لي زيلاستيسيتي، عندنا ليلاستيسيتي دو لوفر بارابور او بري يعني التغير ديال لوفر ملي كيتغير لو بري،
و l'élasticité ديال لا دوموند بارابور او بري. يعني عاوتاني كنشوف التغير ديال لا دوموند ملي كيتغير لو بري سوا فيغ لا هوس سوا فيغ لا بيس. الوغ كيفاش كندير نحسب هاد l'élasticité؟ عندي لا فارياسيون دو لوفر على لوفر divisé sur la variation du prix على لو بري. لا فارياسيون ديال لوفر مثلا انا في 2015 كندير لوفر اللي كان عندي في 2015 كنقص منه لوفر اللي كان عندي في 2014 على لوفر اللي كان عندي في 2014. كذلك لو بري كنشوف لو بري اللي عندي في 2015 كنقص منه لو بري اللي كان عندي في 2014 على لو بري اللي كان عندي في 2014. هذه بالنسبه l'élasticité de l'offre par rapport au prix. D'abord, l'élasticité de la demande par rapport au prix. كذلك نفس الشيء. La variation de la demande divisée sur la demande, le taux est divisé sur la variation du prix divisé sur le prix. يعني كنشد la variation de la demande. يعني مثلا عندي la demande في 2018 غنقص منها لا دوموند ديال 2017 غتعطيني ليا لا فارياسيون ديال لا دوموند. غنقسموها على لا دوموند ديال العام الفايت بيان سور يعني ديال 2017. هادشي كامل غنقسموه على لا فارياسيون ديال لو بري. لا فارياسيون ديال لو بري يعني كنشد لو بري اللي عندي في 2018 كنقص منه لو بري اللي كان عندي في 2017 ديفيزي سور لو بري. لو بري يعني عاوتاني ديال العام الفايت ديال 2017. فوالا هكا كنقدر انني نحسب ليلاستيسيتي. دابا خصنا نعرفوا المفهوم ديال ليلاستيسيتي. يعني مثلا خرجت لي بالزائده ولا بالناقص شنو كتبغي تعني؟ سي ليلاستيسيتي اي سوبيريور ا 1 يعني ليلاستيسيتي كبر من واحد. دون سو كا لوفر او لا دوموند اي الاستيك. الاستيك يعني متغير كيتغير. الاستيك ما جا من لاستيك. الاستيك يعني كيتجبد وبالتالي حتى لوفر او لا دوموند حتى هي في هذه الحاله هذه كتغير سواء كتزاد سواء كتنقص. مهم هنا كيكون عندي واحد التغير c'est-à-dire très sensible à la variation du prix. يعني حساس جدا بالتغير ديال لو بري. اون فوا لو بري كيتزاد شويه اولا كينقص هنا ليلاستيسيتي يعني كيكون عندها واحد التاثير. يعني لوفر اولا لا دوموند كتزاد اولا كتنقص على حساب التغير ديال لو بري. دابا سي l'élasticité est entre 0 et 1 يعني مثلا 0.5 par exemple يعني جات ما بين الصفر وواحد. dans ce cas l'offre ou la demande est peu élastique يعني متغير ولكن بواحد الوتيرة اللي صغيرة. si l'élasticité est égale à 0 dans ce cas l'offre ou la demande est inélastique c'est-à-dire elle n'est pas sensible à la variation du prix. يعني إلا خرجت لك l'élasticité ديال لوفر ولا ديال لا دوموند صفر هذا شنو كيعني؟ كيعني ان واخا يطلع الثمن اولا يهبط لا دوموند اولا لوفر ما كيوقع لهم حتى شي تغيير كيبقاو ستابل. نتمنى انكم تكونوا فهمتوا واستفدتوا من هاد لا بارتي. على فيديو بروشان ان شاء الله اللي غنشوفوا التتمه ديال هذا الدرس واللي غتكون فيها لي تيب دو مارشي سولون لوبجي.